ريال مدريد داخله الميركاتو داخله قويه، وجوزي مورينيو داخل قوي هاد العام هذا، وغيجيب بزاف د اللعابه، منهم ابراهيم كوناتي ومنهم هرنانديز وبزاف د اللعابه غيجيبهم جوزي مورينيو. والصراحة جوزي مورينيو مدرب كبير، وريال مدريد غتدخل 2026 2027 غتدخل باش تقلب على الالقاب، تقلب على الالقاب، واللعابه اللي ما عجبهمش غيبدلوهم. والصراحة جوزي مورينيو مدرب كبير وغيعطي ريال مدريد. راه كنتفكر شحال هادي كان مع الانتر، راه عطى بزاف، لعب مع ريال مدريد عطى بزاف، راه كان كيمرض الفراقي، كان كيشد الفرقة كيمرضهم. الصراحة اللعب ديال جوزي مورينيو لعب كبير، وهذاك هو المدرب اللي يصلح اللعابه اللي كيكونوا ما كيلعبوش كيتفشوا، الصراحة يصلح لهم جوزي مورينيو. وريال مدريد في 2026 2027 غتكون اقوى فرقه في اسبانيا، حيت جوزي مورينيو ما كيعتمدش على النجوم، كيعتمد على الدفاع هو الاول، والمدافعين قويين، وكيعتمد على الدفاع واللعب مزيان. ما كيبقاش داك اللعب اللي كتكون الفرقة بحال دابا كتكون ضعيفة في الدفاع. والالقاب مع جوزي مورينيو، الالقاب راه يجيب لك الالقاب. والصراحة ريال مدريد راه قادمة بقوة. وتحياتي الخوت، فيديو جديد.